بس الخبر الحلو انه صار في توافق ببزيزة. أعلنت لائحة توافق الأهلي ببلدة بزيزة بتقاسم الرئاسة بين الياس موريس المعلم وخير الياس مسلم. يعني اتفقوا على بزيزة. حلو. وين ببزيزة يعني؟ بتوها يعني؟ بتوها. يعني بين المعلم والمسلم كل واحد بيطلع له قرص. كيف بدي لك؟ يعني هي بدك تعتبر ولاية، طلع له ولاية. okay؟ هو اهم شيء انه ما بدنا مشاكل شباب. ايه يعني اثنيناتهم كل واحد ياخذ فلقه. يي على سيرة بزيزة، شوفوا على سناب شات يلي نزلته حبيبة قلبي هيوف. هي عم تصور treadmill، ما تفهموا غلط. نازلين بالنادي treadmill جديدة، رجع شوف هون، شوف treadmill، ها هاي treadmill بس نوع جديد، بس يعني بدل ما تمشي بتطلع دراج، بس تطلع دراج تعربش على الدراج. ايه مزبوط، هيدي بتوصل على بزيزة.